واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن عمتك نزل بك وانت خير منزول بك. اللهم انك قبضت روحه اليك وقد احتاج الى رحمتك وانت غني عن عذابك. اللهم انا لا نعلم منه الا خيرا وانت اعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته واغفر لنا وله. اللهم احشره مع من يتولاه ويهبه وأبعده ممن يتبرأ منه ويبغضه وألحقه بنبيك وألف بينه وبينه وارحمنا إذا توفيتنا يا إله العالمين. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين والأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. إمام الزمان جل الله تعالى فرجه الشريف صلوات الله ثم صل على محمد وآل محمد. رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. قد فاطمة الزهراء سلام الله عليها الصلوات. मेहरबानी करित यम ताबूत से रोजन तुम अंदर मौके पे आस्थानस में सारे अंदर अस्तस कहें इसलिए रोजन बाकी सारी आस्थान नंबर यम ताबूत ना खसन तो तुम अंदर خليفة الرحمن صاحب عمل داش على إمامة قائد آل محمد إمام الزمانة الرحمن إمام سيدنا يكني ربنا كل خير. السلام جناز السلام جناز التغيير. अगर तो